Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. اليوم غادي نعدلو واحد لا recette facile sucrée كيك au citron ما فيهاش بزاف د المقادير. دونك باش غادي نعدلو هاد لا recette غادي نحتاجو 300 غرام ديال الدقيق او 3 الكيسان، كاس ديال الزيت، كاس ديال السكر، 4 البيضات، 2 ساشي ديال خميره الحلوى، 1 ساشي ديال فاني، دانون فاني، 2 ليمونات صغارين اولا وحده كبيره، لو زيست كنحكوه وكنديو لو جو دو سيترون. دونك خليكم معنا نشوفوا طريقه التحضير. الوغ دون زان بول غادي نضربوا 4 بيضات ديالنا مع السكر وفاني. الوغ لي زامي بعد ما طربنا البيض والسكر ولو سكر فاني كتشوفوا معايا الخليط رجع متجانس وضاعف الحجم ديالو شويه وما كيبقاش يصفر، كيرجع اللون ديالو بلو كلير. غادي نزيدو دابا المرحله الثانيه الزيت، غادي نزيدو لو زيست دو سيترون، لو جو دو سيترون، وغنزيدو دانون فاني. خليكم معنا. اخر حاجه غادي نزيدوها هما لي 2 ساشي ديال خميره الحلوى بلس 300 غرام ديال الدقيق. غادي نخلطوه بشويه بشويه ونعملوه في لو مول باش يدخل الفران.
لي زامي هذا هو الشكل النهائي ديال الكيكو سيترون ديالنا. نتمنى تعجبكم لا ريسيت. ما تنساوش تشاركوا في القناه الا كنتم مازال ما شاركتوش، تخليو ان لايك اي ان كومونتير وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. ميرسي بوكو et à la prochaine.